واش عمرك سولتي شنو كيدير اغنى راجل في المغرب في الحكومة؟ اييه، كنهضروا على عزيز اخنوش، رجل الاعمال اللي ولا رئيس الحكومة. اخنوش ماشي اي واحد، هو المالك والرئيس التنفيذي ديال اكوا جروب، مجموعة مغربية ضخمة كتخدم في المحروقات، الغاز، العقار، السياحة والاعلام. من بين الشركات ديالو افريقيا غاز ومغرب اوكسجين، واللي كيغطيو السوق المغربية في هذه القطاعات بحصة كبيرة بزاف. كرجل اعمال، اخنوش دار انجازات كبيره: وسع مجموعة اكوا باش تولي من بين اقوى المجموعات الخاصة في المغرب، خلق الاف مناصب الشغل في مجالات مختلفة خصوصا في التوزيع والخدمات، دخل عالم السياحة والعقار بمشاريع بحال منتجع فيرمونت تاغازوت باي، وفي 2021 دخل السياسة بقوة وربح انتخابات ولا رئيس الحكومة. الناس تقسموا، كاين اللي كيشوفوا رمز ديال النجاح والتدبير العصري، وكاين اللي كيقولوا المصالح الاقتصادية كتحكم السياسه. الثروة ديالو كتوصل حسب فوربس لحوالي 1.5 حتى ل 1.7 مليار دولار. والسؤال اللي باقي مطروح اليوم: واش ممكن رجل أعمال بهذا الحجم يخدم البلاد بنية صافية، ولا الفلوس والسياسة ما كيتلاقاوش؟ وانت شنو الرأي ديالك؟ واش أخنوش رجل دولة ولا رجل أعمال ببدلة سياسية؟ وما تنساش الاشتراك في القناة باش يوصلك الجديد ديال الرجال وصناع المال في المغرب.